السلام عليكم خوتنا، السلام عليكم احبابنا اللي يبغونا. كي راكم دايرين؟ لاباس؟ غايا كلشي مليح. المهم غادي نديرو هاد الفيديو، الفيديو هذا على هاد الحاجة شفناها وقلقتنا شوية. شفنا واحد الحاجة وقلقتنا شوية، دوك تفهموا غير بشوية. راهم يقولوا هنايا في اوروبا، راهم يقولوا في اوروبا ونيشان كاينه منها باللي صابوا اللقاح هذا العام الجديد يولوا يديروا فيه، فاهم؟ الظاهرة اللي شفناها اللي نشوف فيها في هذو الايامات اخوتي، بالك ما عنديش الحق، بالك راني غلط، بالك ça y est كماسو كي الاطباء العرب الجزائريين العرب كي صابوا باللي ça y est الدوا نصاب وغادي يوصل للجزائر وغادي كاع العالم يدير اللقاح. هذه حاجة باينة، هذه غير الاسباب كاين ما راش زعما بالسيف، ماشي بالسيف، ماشي بالسيف. اللي بغا يديره يديره، واللي ما يكونش مريض ومنا وفيها صوالح باه دير هذا اللقاح هذا. المهم راهم صابوا اللقاح هكا بين قوسين les Européens، العلماء تاع الالمان، تاع كندا، تاع كلش كلش، كاع العالم، كاع اوروبا، كاع العلماء، كاع داو اذكى الاطباء. طبيب خدمتها طبيب، خدمتها طبيب، لازم يصوفي العالم. ما انا نهضروش شناه، لازم يصوفي العالم، يسلك العالم، يصوفي العالم كيف كيف يسلك العالم. الناس راهي تموت بالملايين. اكتشفوه، صابوه، قرايه كاش زعاقه، كي صابوه فرات l'affaire، l'affaire صايرة قريبه تفرى ان شاء الله بربي، ان شاء الله بربي. ما نبغوش المرض حنا، فاهم؟ ما نبغوش المرض وما نبغوش الصوالح هذو. شا جينا نهضروا هاد النقطة، ان شاء الله نشوفو دروك في اليوتيوب، ان شاء الله نشوفو في فيسبوك. ناضو شكون قماقم تاعنا. حنا ماشي نزعقو. انا normalement نفتخر كون نسمع عربية من اي دولة صاب هذا الدواء، ندير حفلة، ندير مكاش، نطير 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 بالفرحه، نطير نطير بالفرحه. بصح اكتشفوا هما بصحاتهم، اكتشفوا هما، جا من عندهم هما بصحاتهم. الظاهرة خوتي، شو العقلية كي دايرة تاعنا حنا كي دايرة، ماشي حنا كاع. نهضر على هاد الطبا هادو، نهضر en général. اليوم ال dossier تاعي للطبا، فهمت راسي شي يديرو. ناضو كاع يهضرو في الفيسبوك وفي كيسموه باللغة العربية الفصحى، يلبس لابس لي طابليه، راك نواجبها دقيقة، راك نواجبك، راك نواجبك طبيب، راك نواجبك انت طبيب، بصح انا طبيب، طبيب عليك، انا نداويك، انا نداويك سي الطبيب. انت طبيب تلبس طابليه بيضاء، بصح انا لابس فيستا تاع جين، فاهم؟ لابس فيستا تاع جين وداير الاخر تاع برد، ونفهمك انت مين كانت الناس تموت بالالوفات انت وين كنت؟ تا مين صابو الدواء نط نتايا تلبس لي طابليه وديك السماعة القلبية تاع القلب، وانه سوف منا يضر من هنا ويبدا من هناك ويبدا من هناك ونحن déjà راك تخرب سي محمد. انت مين كانت الكورونا بالجزائر انت كنت خايف على روحك الاول. هنا الطباء ماتوا، ماتوا بالالوفات، تخلي يداوي مريض ب les masques تاعه والصوالح لصقت فيه الكورونا مات. انت وين كنت؟ انت وين كنت؟ دروك عليك تهدر، قولنا عليك تهدر، دروك عليك تهدر. اللقاح صابوه، ال vaccin صابوه، انت عليك تهدر، عليك تهدر. لبست لي طابليه بيضاء، قلت لي كيسموه، وقلت لي منا ومنا ومليه، انت يشروه لك ويجيبوه لك، انت تنعد فرملي، انت عندي انا فرملي، وانا عطيتك فرمليه، راك سويت من عندي فرمليه، فرملي دير البرا غير هكا، تعرف كي دير البرا، انا نعرف نديرو البرا، انا قادر نخدم فرملي، قادر نكذب على الناس. دير هاك هاك البنادم وتقول له هيا روح، هو بيك القلب تقول له بيك الريه، هو عينه ضارة وتقول له وذنك ما تسمع من وذنك، ما نعرفوش. كولا واحد منا منا لهيه بتدخل المريض ب66 كيلو بالتشناف. طبا نتوما باني وليتو فارعين، على ربي ما عطاكمش، على ربي ما عطاكمش. هيا كون جيتو على حق كنتو ما صتو الدواء، مانيش نكذب. كون جيتو قارين وفاهمين وعلماء وكاع النهار نتوما تفرعنوا. السبيطارات على الناس، طابليه بيضاء والجين والحكايات والتليفونات ومنا وملهيه. مالكم دروك بديت تسيب الدواء، ما تسيب والو، انت يشروه لك ويجيبوه لك. قلت لك خدمتك عندي انا، اعوذ بالله من قولة انا العبد الضعيف، انت عندي فرملي pas plus. تدي ولا رضيت عليك، انا شعبي مواطن normal، الا رضيت عليك تخدم عندي فرملي، دير لي البرا ال vaccin هذا انت حدك ديرة، ولا درتها مليح الله يجعلك ديرها مليح. ودروك بركا ما تكذبوا علينا، بركا ما شبعتونا قلي، انتم كلشي راه يكذب. راني مخلوع انا صاي، انا راسي ضرني، انا راسي. الاولى وين كنت؟ هذا السؤال هذا بينهبل. انا صاي، انا غادي نتيق رانا ولا رفدت capteur ونعيش معاك يسموها. انا هذوك تاع les Esquimaux، les Esquimaux اللي تمشوا بالكلاب، اللي يجي راه يكذب. وين كنت؟ هاي ملي كانت الناس تموت الالوفات، تا وين كنت؟ على بالي بلي كنت في السبيطار. علاش كنت في السبيطار دير؟ شنو كنت في السبيطار دير؟ لا بال journal، لا بال journal، ولا تهضر في التليفون، ولا تكونيكتي، ولا تمت في كيسموه في les rendez-vous. تسمعوش بيهم كاع les rendez-vous نتوما كاع. وال privé عطيه 70 مليون باه يداويك ولا رضى عليك. حاجة تاع والو، حاجة تاع والو، ما عنده والو، عنده خدامة يعطيهم 4 ملايين، 4 ملايين في الشهر. هذا مكان الحصيصة كاع يلمها هو، وحال تيبهم la plupart حالين في ديارهم ولا دايرين كراجات هاكا مسيكينهم منا ملهيه privé. هو قرا عند الدولة، يقول لك privé، يقول لك انا privé قريت في الالمان، ويهضر لك كلامي français فكا يا صاي. 70 مليون. moi جزائري بسيط، مواطن كيما نقولو حنا، مواطن شعبي مسكين، جده مات في الحروبات ومنا مسكين، جات تقول له 70 مليون، يا 70 مليون. ومن بعد تلعب هذيك السمنيه منا ومنا، تقول لي ندير في الخير. تاعش خيرك دير فيه انت؟ تاعش خير وتاعش؟ ها ما كون جيت دير الخير، ها ما بالخف، ماشي بالخف، ما كملش عام، ما كملش عام، صابو هادو ça y est كملت l'affaire classée. ما عندك ما تلبس طابليه خويا، ما عندك تقعد ما تقعد تشكل عليا. انتوما الاطباء فضيحه، انتوما فضيحة كبرى. السبيطارات والاطباء في الجزائر فضيحة كبرى. ما عندك ما تكذب عليا، ما تبان لي في اليوتيوب، ما تلبس لي طابليه ودير لي هذيك، ما تقول انا بهلول، ما والو. نعرف كلش، انا عارفك مليح، انا عارفكم مليح. نتوما الطبا كاع كي تمشوا، كاع كي ديروا كاع، ما الفو في الفو، الفو في الفو، الفو في الفو. تخلي يخدم طبيب تزوج باربع نساء، الفو في الفو. قاعدين غير تشكلوا. ما علاه ماكش مكونسونطري مع خدمتك، ماكش مكونسونطري مع خدمتك. وفاني احسن نعاونك في حاجه، غادي يكون عندك مشاكل، والمشاكل تدخل من روحك، فاهم؟ يكون عندك مشاكل، ما تركزش في خدمتك، منا منا منا، opération ما تعرفش ديرها، opération ما تعرفوش ديروها. الناس السكر كاع قطعتو لهم، كاع قطعتو لهم كرعيهم. فيهم السكر كاع راهم يتمشوا كرعيهم في الجزائر، كاع قطعتو لهم كرعيهم، كاع قطعتو لهم كرعيهم. ساكن صحاب السكر كاع قطعتو لهم كرعيهم. حرام عليكم، ما تعرفوش. تقول لي قريت في فرنسا وقريت في كيسم، قراوك ال faux باش تولي للناس. انت فاني قتال، يهضروا كاع السياسة. انت فاني طبيب، كلمة طبيب دايها برك. هذا انت ماكش طبيب، انت فرملي ولا سويتها. راني قاعد قلت لك فرملي، يعني درت معاك، يعني فهمت، ادبت معاكم. اما لا، نصيحتي ليكم بركو ما تكذبوا، وبركو كون بنتو في الاولى، ماشي دروك. نعاودها ونعاود، هذه اللي خالعتني انا، كون بنتو في الاولى mais كان المرض يدي، ماشي دروك تفراوها يا الصحاح غير منا وبشويه منا، ودخل هذه وبلع الطريق ومنا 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 ومنا. انت ما عندك ما دير، ما عندك ما تقضي، غير قاعد تماك تدور بديك الطابليه البيضاء. femme de ménage، انت عندي femme de ménage. هذه الكلمة التاليه، تربح وتلقى الخير بيك بهدرتك. يا يقيني بعدني، روح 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 روح.